مرحبا بكم في دار يو اس بوكس اوفيس. سنيك آيس جي جو أوريجينز، فيلم أكشن ومغامرات والجزء الثالث من سلسلة أفلام جي جو. وهذا الفيلم يصلح للناس الذي أعمارهم فوق 13 سنة، من إخراج روبرت ترينك ومن بطولة أونري هولدينغ، أندرو كوجي، أورسولا كوبريرو، سامارا وينينغز. هذا الجزء يركز على شخصية سنيك آيس، والذي هو شخص منعزل وعنيد، والذي يتم الترحيب به في عشيرة يابانية قديمة المسمى أراشيكاغي، وذلك بعد إنقاذ حياة والدتهم. وعند الوصول إلى اليابان قامت هذه العشيرة بتعليم بطرق محارب النينجا، لكن عندما سوف ينكشف ماضيه سوف يصبح شرفه ولاء سنيك آيس يخضع للاختبار. سنيك آيس جي جو أوريجينز، القصة مستوحاة من كوميكس الثمانينات بمشاهد الأكشن القتالية، كان فيه التنسيق رائع ومبدع. أما فيما يخص القصة تتمحور حول سنيك آيس الذي في الجزئين السابقين شاهد هو طفل صغير مقتل والدته وأفدى بحياته لمحاولة الانتقام، لكن في هذا الجزء ينضم إلى عشيرة أراشيكاغي التي علمته الفنون القتالية وكيف يصبح محارب نينجا. ولاحظنا تطور شخصية سنيك آيس من شخصية أنانية انتقامية إلى سوبر هيرو معروف لدى الجميع. فلقد تألق هنري جولدينغ خاصة في مشاهد الأكشن القتالية التي أبدع فيها. أما فيما يخص الشخصية الثانوية فكانت الحلقة الضعيفة هي أورسولا كوبريرو، حيث قدمت أداء سطحي وسيء للغاية. أما فيما يخص القصة عند التغيير من صبغتها اليابانية المستوحاة من كوميكس الثمانينات إعطائها صبغة أمريكية أثرت على مستوى ونوعية الفيلم، لكن الفيلم عموما كان جيد. سنيك آيس جي جو أوريجينز فيلم أكشن مثير ومشوق، أنصحكم بمشاهدته وتقييم الشخصي هو 6 على 10. Escape Room Tournament of Champions هو الجزء الثالث من سلسلة أفلام Escape Room، هو فيلم رعب وإثارة، وهذا الفيلم يصلح للناس الذي أعمارهم فوق 13 سنة، من إخراج آدم روبيتر ومن بطولة تايلور روزل، لوغان ميلر، إنايا مور، هولاند رودن. إسكيب روم هو فيلم الرعب والإثارة الذي أرعب الجميع، وفي هذا الجزء هناك 6 أشخاص يجدون أنفسهم محبوسين في سلسلة من غرف الهروب المرعبة، والتي خلالها يكتشفون القواسم التي تجمع بينهم، كونهم جميعا لقد سبق لهم وأن شاركوا في هذه اللعبة المرعبة. إسكيب روم فيلم رعب رائع، أحببته من البداية إلى النهاية. كما كانت القصة مشوقة طول ساعة ونصف، كما كانت فيها انعطافات وتقلبات غير متوقعة جعلت الفيلم أفضل وأحسن. لذلك أنصحكم بمشاهدة الجزء الأول لفهم القصة. كما كانت المؤثرات البصرية رائعة وجذابة، لكن أداء الشخصيات كان سيء للغاية، الأمر الذي أثر على مستوى الفيلم ونوعيته، لكن الفيلم عموما كان جيدا. Escape Room Tournament of Champions فيلم رعب مؤثر ومشوق، لذلك أنصحكم بمشاهدته وتقييم الشخصي هو 7 على 10. سبيس جام نيو ليجاسي والجزء الثالث من سلسلة أفلام سبيس جام، هو فيلم عائلي ومغامرات من إخراج مالكوم لي ومن بطولة ليبرون جيمس، دون شيدل واللوني تونز. قصة هذا الفيلم عن ذكاء اصطناعي يحبس ليبرون جيمس وابنه في عالم اصطناعي، والسبيل الوحيد للخروج منه هو أن يلعب ليبرون جيمس كرة السلة في عالم الكرتونز. سبيس جام نيو ليجاسي هو فيلم ممتع مشحون بالبوب كولتشر ومليء بشخصيات وارنر برودرز في كل مكان، لكن قصة الفيلم كانت طويلة كما كانت معقدة على الأطفال، ولو قارناها مع الجزء الأول كان أوضح وأبسط. أما فيما يخص أداء ليبرون جيمس كان رائع ومتوقع، من لاعب كرة سلة محترف وأسطورة حية. كما كانت نهاية القصة جد طويلة تجعل المشاهد يفقد انتباهه بسرعة، لكن عموما الفيلم كان جيد وممتع. سبيس جام فيلم مضحك ومثير، لكنه ليس بدرجة مستوى الجزء الأول. أنصحكم بمشاهدته وتقييم الشخصي هو 5 على 10. The Green Knight فيه فانتازيا ومغامرات، مستوحى من المغامرات الخيالية الملحمية للأسطورة آرثر، من إخراج دافيد لوري ومن بطولة ديف باتيل، أليسيا فيكاندر، جويل إدغارتون وراف إنسون. تحكي القصة على السير غوين ابن شقيق الملك آرثر الذي انطلق في مهمة جريئة بمواجهة الفارس The Green Knight. The Green Knight كان فيلم ممتع. هذه القصة مستوحاة من أسطورة الملك آرثر الذي يتم التركيز فيها على رحلة غوين، لكن القصة كانت سيئة وغامضة ومعقدة وغير منطقية، حيث كان من الممكن أن تكون أفضل بكثير إذا كانت أقل غموضا وأكثر تماسكا.
أما فيما يخص التصميم المرئي والبصري كان مذهل، كما كان الديكور متقن وجذاب، خاصة قصور وأزياء الممثلين. وبالنسبة لأداء الممثلين كان أحسن بكثير من القصة، كان أحسن بكثير من قصة الفيلم، حيث ضيف بطل قدم أداء رائع من خلال صنع صورة قوية مميزة ومعقدة لرجل يكتشف عيوبه وقيمه في نفس الوقت. The Green Knight كان فيلم جيد، لكن كان بإمكانه أن يصبح أحد أفضل أفلام هذه السنة لولا القصة السيئة، لكن أنصحكم بمشاهدته. وتقييمي الشخصي هو 5 على 10. فيلم بلاك ويدو هو فيلم أكشن، مغامرات وخيال عالمي، وهو فيلم من عالم مارفل السينمائي. وهذا الفيلم يصلح للناس الذي أعمارهم فوق 12 سنة. من إخراج كيت شورتلاند، ومن بطولة الممثلين سكارلت جوهانسون، فلورنس بيرغ، دافيد هاربور وراشل وايز. تدور أحداث الفيلم بين أحداث فيلم مارفل سيفل وور وإنفينيتي وور، حيث في هذا الفيلم تواجه ناتاشا رومانوف ماضيها الغامض والخطير. بالنسبة لبلاك ويدو هو واحد من أحلى وأقوى أفلام مارفل على الإطلاق، حيث استمتعت لمشاهدته، حيث كان حماسي، فيه مشاهد تحرك العواطف مليئة بالمتفجرات والأكشن السريع والجنونية، ومع تمثيل قوي للبطلة سكارلت جوهانسون التي تجعلك تقدر وتتعلق بشخصية ناتاشا رومانوف، كما جعلنا الفيلم نعرف أكثر عن ماضيها وعائلتها وشخصيتها الخاصة. كما كانت القصة مثيرة للاهتمام، كما كان تطوير الشخصية جبار ومليء بالصدمات، حتى بالنسبة للشخصية الثانوية التي أحببتها وتعلقت فيها، خصوصا شخصية ييلينا التي قدمت مع ناتاشا رومانوف ثنائي ناري رائع. وفيما يخص راشل وايز كانت جيدة، أما فيما يخص دافيد هاربور كان الحلقة ضعيفة بالنسبة لي. بلاك ويدو هو فيلم أكشن جنوني، أنصحكم بمشاهدته، وتقييمي الشخصي هو 9 على 10. أولد فيلم تشويق ورعب وإثارة، وهذا الفيلم يصلح للناس الذي أعمارهم فوق 13 سنة. من إخراج نايت شايمالان، ومن بطولة غابرييل غارسيا، فيكي كريبرز، روفيس سيرو وأليكس وولف. القصة تدور حول عائلة تذهب لقضاء عطلتها في أحد الجزر الاستوائية، لكن هذه الجزيرة توجد بها قوة غامضة تجعل الأشخاص يكبرون كل نصف ساعة. أولد كان فيلم رائع، حيث استمتعت حقا لرؤيته، كونه جاء بقصة فريدة من نوعها لم يسبق التطرق لها من قبل، لكن بالرغم من ذلك لم تكن الحبكة محكمة. فبدلا من أن المخرج نايت شايمالان يطور فرضية الفيلم بطريقة أنيقة وقوية، قدم العديد من الفكرة دفعة واحدة، مما يجعل المشاهد يفقد تركيزه وليفهم مغزى الفيلم. كما سوف تلاحظون فقد الأطفال تغيرت ملامحهم وصاروا بالغين دون الشخصيات البالغة التي لم تتغير ملامحهم إطلاقا. أما فيما يخص التصوير كان أسطوري حقا، يجعلك تتناسى كل نقاط ضعف الفيلم، كما كان أداء الممثلين جيد. بولد فيلم رعب مشوق ومثير، أنصحكم بمشاهدته، وتقييمي الشخصي هو 8 على 10. The Suicide Squad هو فيلم أكشن كوميدي ومغامرات، يصلح للأشخاص الذين أعمارهم فوق 18 سنة. هو سيكول ل The Suicide Squad 1 من إخراج جيمس جان، ومن بطولة ماركو روبي، إيديس ألبا، جون سينا وفيولا ديفيس. قصة هذا الفيلم مجموعة من الأشرار الخارقين ينضمون إلى فرقة عمل سرية تسمى تاسك فور إكس، وبعدها تصير مصائب خطيرة ودموية. The Suicide Squad هو فيلم ممتع مضحك وفوضوي، حيث استمتعت بهذا الفيلم، لكنني لم أتعلق بالعالم وقصة الخير والشر، حيث القصة كانت متوسطة مع أكشن دموي. كما جيمس جان لقد أبدع في هذا الفيلم، حيث المشاهد الانتقالية كانت حلوة وحتى التلاعب السردي، لكن القصة كانت عادية ليس فيها أي شيء مميز. كما كانت الكوميديا مبالغ فيها في بعض المشاهد، أما مشاهد الأكشن كانت شيء جنوني. كما كان الفيلم ممتع بصريا لأبعد الحدود، كما أعجبتني الحوارات وأداء الممثلين والانسجام ما بينهم، خاصة أرلي كوين، بيس ميكر، بلاك سبور وراد كاتشر. The Suicide Squad هو فيلم ممتع مشوق ممتع بصريا، أنصحكم بمشاهدته، وتقييمي الشخصي هو 7 على 10. جنجل كروز فيلم أكشن مغامرات وكوميدي، وهذا الفيلم يصلح للناس الذين أعمارهم فوق 13 سنة. من إخراج جون كوليت، ومن بطولة دوين جونسون، إيميلي بلانت وإدغار راميريز. هذا الفيلم مقتبس من رحلة معينة في ديزني لاند، حيث أخذ زور نهر صغير مجموعة من المسافرين عبر الأدغال المليئة بالحيوانات الخطيرة، وذلك مع عامل فانتازيا خارق للعادة. جنجل كروز بالنسبة لي هو فيلم حلو ممتع، كما كان مفاجأة سارة. الفيلم يشبه إلى حد كبير فيلم إنديانا جونز، والقصة في حد ذاتها جد مشوقة. أنزلها نادرا في الأمازون، والتي بإمكانها أن تشافي أي مرض وتزيل أي لعنة، حيث كان النصف الأول من القصة
في الساعة الأولى كان صراحة رائع وجميل، كما انبهرت بالعالم والموسيقى. لكن في الجزء الثاني تغير الفيلم وصارت الأحداث معقدة، الأمر الذي أثر على مستوى الفيلم نوعا ما. كما كانت النكت مضحكة والحوارات جيدة. أما عن أداء الممثلين فقد قدم دوين جونسون أداء جيد، أما إيميلي بلانت قدمت أداء ممتاز ورهيب. كما قدموا ممثلين ثنائي رائع. جانجل كروز فيلم ممتع خفيف ولطيف، أنصحكم بمشاهدته، وتقييمي الشخصي هو 7.5 على 10. دونت بي 2 هو فيلم رعب تشويق وإثارة، والجزء الثاني من سلسلة فيلم دونت بليد. هذا الفيلم يشرح الأشخاص الذي أعمارهم فوق 16 سنة، من إخراج رودو سايغاس ومن بطولة ستيفن لونغ مارتن غريس. تدور قصة الفيلم بعد مرور العديد من السنوات، والتي اختبأ فيها نورمان في كوخ. فقدت يتيمة نجت من حريق منزلها، وتأتي عصابة لتخطف هذه الفتاة لكي يصبح هذا الرجل السبيل الوحيد لإنقاذها. دونت بي 2 هو فيلم جيد، لكن ليس بدرجة الجزء الأول الذي كان فيلم رائع من جميع النواحي، ووجد تم تنزيله فقط لتحقيق الأرباح، حيث كان هذا الجزء ضعيف وذلك لدرجة كبيرة، الأمر الذي جعل كل الشخصيات سطحية. حتى العلاقة بين نورمان والطفلة فينيس لا تجعلك تتعاطف معها، كما كانت النهاية متوقعة منذ البداية، وهذا الأمر كان مع معظم مشاهد الفيلم. كما كانت جد ضعيفة وغير منطقية، لكن بالرغم من كل هذه السلبيات كان الفيلم فيه مشاهد أكشن رائعة تحتوي على طابع التشويق ومفزعة، الأمر الذي يتركك طيلة فترة المشاهد صاحي وغير قادر على الترميش. كما قدم ستيفن لونغ أداء أسطوري وخيالي، والذي حاول بأداء رفع مستوى الفيلم، لكن لوحده كان ذلك مستحيل. دونت بليد 2 لم يقدم لنا ما كنا ننتظر منه، لكن بالرغم من ذلك كان فيلم رعب جيد، والذي أنصحكم بمشاهدته، وتقييمي الشخصي هو 6 على 10. فري جاي هو فيلم أكشن، مغامرات، خيال علمي وكوميدي، يصلح الناس الذي أعمارهم فوق 12 سنة، من إخراج شون ليفي ومن بطولة راين رينولدز، جودي كومر، جو كيلي وتايكا وايتيتي. قصة الفيلم يكتشف مصرف بنك أنه شخصية ثانوية غير قابلة للعب داخل فيديو جيم في عالم مفتوح ووحشي. فري جاي فيلم خفيف ولطيف وممتع، وهذا الفيلم تم صنعه لكل الجيمرز حيث فيه حوارات مضحكة، والفيلم يذكرني بGTA وفورتنايت. كما هذا الفيلم سوف يدعم مشاعر إيجابية خاصة لمحبي الفيديو جيمز. وقصة الفيلم فيها عمق وجوهر. هل سوف نتقبل شخصيات في ألعاب يكون لها ذكاء اصطناعي؟ والعالم الذي تم عرضه كان مذهل بصريا وفيه مؤثرات جبارة، كما كان فيه شخصيات متنوعة مضحكة ومألوفة، وفيه ضيوف شرف مميزين وغير متوقعين كيوتيوبرز. أما فيما يخص طاقم العمل فكان راين رينولدز كان جيد جدا، وكان لديه كاريزما وجاذبية عالية. أما فيما يخص جودي كومر صراحة كانت رائعة. أما فيما يخص تايكا وايتيتي كان خرافي في دور الشرير، كما أضحكني ورفهني. فري جاي فيلم أكشن مميز ممتع بمشاعر وطاقة إيجابية مع عالم مذهل بصريا، أنصحكم بمشاهدته، وتقييمي الشخصي هو 7.5 على 10.